سلام الله عليكم، مرحبا بكم في قناتي مع وصفة جديدة. وصفتنا لنهار اليوم المبسس على طريقة أمي. نشوفوا مع بعض المقادير وطريقة التحضير. عندي 3 كيلات سميد متوسط، كيلة فارينة، عندي هنايا باكي خميرة حلويات، الملح حسب الرغبة، انا درت مغرف ونص صغير، نصف ملعقة سكر، وكيلة زيت. نبسس مليح المواد الجافة تاعي. بعدها راح نضيف كاس ماء. واش نديرو هنا الماء نفرغوه كامل، نلمو الخليط تاعنا ونستناو 5 دقائق ل10 دقائق، نشوفو السميد تاعنا اذا شرب ولا ما شربش. كي نلقاوه شرب راح نزيدوله بالعقل الماء حتى يتماسك لي مليح. كما راكم تشوفوا هنا بعد ما ارتاح راني زدت له شويه الماء، عاود لميته ودرت كويرات، خليتهم زادوا ارتاحوا شويه 5 دقائق، وبعدها رحت نشكل فيه. هاي ليك هنا راني نلم فيه هاد شكل خبيزات، جاوني 2 خبزات ونص، خليهم يرتاحوا شويه. بعدها راح ناخذ كميه من السميد نحطها على البلون دو طرافاي تاعي ونحل المبسس ديالي. ما نديروش رقيق بزاف وما نديروش خشين بزاف، نسيي نسويه مليح. اللي ما يقدرش يسويه بيدو يستعمل الحلال عادي. بعدها راح نقسمه على 4، ومن جهة الطاجين راهو يسخن لي. هاوليك شوفوا هنا كيفاش جا. حطو فوق الطاجين على نار متوسطه ماشي قويه بزاف. ما تنساوش بلي فيه السميد هذاك الناشف من الفوق راح يتحرق لنا التمتم. نعسوه مع التقليب المستمر. هذه هي وصفه المبسس تاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه والطريقه، جربوها ما اكيد ما راح تندموا. الى وصفات اخرى ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. الى الملتقى، سلام.